Toujours معكم ال اي voyage. اليوم ان شاء الله نحكي لكم على فيزا تاع امريكا، فيزا USA. هكذا فيزا سهله، يعني اللي يدير un bon entretien et cetera، عنده les sorties بزاف في ال passeport وكذا، capable يجيبها. فيزا مليحة يعني تكون في ال passeport. ودوك نحكي لكم على les étapes اللي ديروها باش تلحقوا دومونديو الفيزا هذه. L'étape الاولى هي تعمر DS 160، c'est-à-dire كاع les coordonnées عليك، اسمك، واش راك تخدم، l'adresse، كالعادة كي تعمر formulaire هذاك. وفي امريكان راح يدومونديك livret de famille باش تحط والديك et cetera، ولا عندك اسمه اللي راه marié لازم يحط مرتو وولادو et cetera، فيها شوية enquête. À part ça، هذا واش كاين. كي تكمل DS 160، DS 160 هذا يعطوك un code، شغل un code، ال numéro demande تاعك. هكذا تدخل بها USJOC هكذيك باش تحكم le rendez-vous. تعمر ثاني شوية ثما، تخير واش من البلاد، l'Algérie، البيار، وين تحط كذا. شغل يعطوك اسمه باش تروح تخلص في الارامكس. كي تخلص في الارامكس يتفاليدا ال paiement تاعك après 24 ولا 48 heures باش تدخل تحكم le rendez-vous وتبريبار روحك le jour J هذاك في l'entretien، باش دير l'entretien ان شاء الله يعطوها لكم وتروحوا. هذه هي les étapes اللي ديرهم في الفيزا تاع امريكا. اليوم باش ما نكثرش عليكم هكذا خاوتي، نوري لكم كيفاش راح ديروا les procédures هذه. ادخل لجوجل، دير ambassade، هم كاع يخرجونا USA Alger. هنايا كليكي على فيزا، les visas. هاك تشوف هنا les visas، حنا تاعنا هي تخصنا هذه non immigrant، c'est-à-dire touristique، immigrant، visa immigrant، c'est-à-dire اللي يروح يخدم et cetera et cetera، ال mariage et cetera. حنايا non immigrant، c'est-à-dire تروح touristique. ها qu'est-ce que un visa هذه وشنو هي؟ ديك اللي هي هنا بدات شغل كما يقولوا يعرفوا لك على les visas هذو. تشوف ال site هذا مليح، واحد يكون عنده كما يقولوا يزيد على les visas هذو وال site هذا. وثاني اللي ما يفهمش بالعربية ب français ولا يكليكي العربيه، هنايا تبان له العربيه. هاك شوف التاشيره منا، كيفية التقدم بالطلب للتاشيره، هاي ليك، هاي يعطيك les étapes اللي ديرهم. معرفة المزيد، كليكي هنايا، هاي ليك تعبئة استماره ال formulaire هذاك DS 160، انشاء حساب والبدء في مع تحديد الموعد هنا في USDOC هذيك، دفع الرسوم، تروح تخلص في ارامكس وبعد تبروغرامي تحكم ال rendez-vous pour l'entretien، و le jour J هذاك تروح دير l'entretien وفرات. هذا هي les étapes اللي ديرهم في الفيزا USA. انا خدمتها يعني بزاف هذه تاع امريكان، كاين اللي داها كاين اللي ما داهاش. عندي شوية expérience، ان شاء الله après نحكي لكم على les visas هذو. شغل لازم واحد يكون à l'aise في l'entretien، شغل ما يكذبش بزاف DS 160 كي عمر، ولا حتى زعما عنده déjà Schengen ولا sortie، لازم يكون شغل يواجههم شويه، ما شغل يلعبوها لك ما تخافش. هذه هي، شغل لازم تكون à l'aise. انا راح نقلبها français خاطش راني à l'aise في ال français. هاي لي comment faire la demande visa، هاهم les étapes: remplir ال formulaire DS 160، تكري un compte هنايا في USDOC هذيك باش تعمر شوية فيه، تروح تخلص في الارامكس، تحكم rendez-vous تاعك، le jour J تروح تحط. هذو هما les étapes. دوك نكليكيو حنايا على le lien هذا الاول DS 160 باش نفهم لكم فيه. هاوليك non immigrant visa، هنايا تخير l'Algérie. يعني راح ندير لكم ان شاء الله vidéo spéciale على ال DS 160 هذا. تيستي la photo تاعكم avant ما تبداو خير، ماشي خاطش هذا ال système هذا شغل يصوتي شويه، كي تطول عليه ما تعمرش، hop يصوتي، راح تعاود من دار جديد. ولازم تشفى على ال mot de passe اللي درتو، ماشي ال mot de passe، la question secrète هذاك وهذاك le code اللي يعطيه لك. اسمع، هذه لازم شغل préparer روحك à l'avance، حط كاع les données واش عندك à l'avance باش ما تسناش تعمر، باش ما يصوتيش le système. هكذا حنايا نروحو هنايا image، شو هذه تاع l'apprenti، est-ce que يقبلوها لنا ولا لا؟ Upload، هذه هي l'image تاعنا، not meet the image quality required. ان شاء الله هذه انا درتها لكم برك، هذا ما كان، هكذا تما باش تشوفوها برك. هكذا خوتي نولو دوكا ال précédente. تيستي la photo تاعك هنايا، دوك نفتحو من جديد. هاوليك sélectionner country، راهي الجزائر Algeria. دير هنايا ال captcha، captcha U9AR، و la photo كشغل كيما تاع la photo تاع la loterie، 5 sur 5 ولا 600 pixels على 600 pixels. هذا واش كاين. دير هنايا start an application هذه وتبدا. هاوليك le code your application ID، هاو ال ID هذا اللي راح تحكم به le rendez-vous كي تعمرو. هذا هاو même هنا يقول لك print ID، هذا باش ما تنساش. تسمى شغل غير انا ننصحك كيفاش نخدم، نكوبي هذا، نكوبي ونخليه في بلاصة وين بالك en cas sauta le système ولا ما على باليش انا، يكون عندي هذا باش نعاود ندخل به هكذا. اسمح لي باك، ما عرفتش واش كليكيت هنايا la souris هذه. NCAT 5، ندير هنايا start application. هاوليك le code هذا بدل دوكا، خاطر chaque fois يتبدل. صدق لو كان تعمرو شوية تسحقوه هذا لازم. هنايا la question secrète، what is the given name of your mother's mother، اما تاع ايه. هنايا تحط هنا لازم تكليكي agree answer. هنا انا ندير والو هكذا باش نشفى toujours. هذا la question تاعي، ندير والو ولا اللي عنده جداته ولا ما باليش كاش اسم يحطو باش يشفع عليه. وال numéro هذا قلنا غارديو هكذا، دير continue وتبدا تعمر. هاوليك هنايا كاع واش كاين تحت هنايا راكم تشوفوا فينا هذه، ها راكم تشوفوا هذو كاع les questions اللي راح تريبونديو عليهم. لازمكم شوية rapide ولازم تكون تكتب تما راح ديروا ب l'anglais هكذا خاوتي. واللي راه ماهوش فاهم English رانا نقول لك capable يحط هنايا ويترادويه ب la langue اللي تعجبو. هاي ليك اللقب، الاسم الكامل في الابجدية، واسمه، هل سبق لك استخدام اسم اخرى؟ لا، وهي رايحة اللي راه à l'aise في كاش la langue ماشي مشكل، حنا نحطو l'original تاعها وتبدا تعمر هكذا خاوتي. هاوليك هنا ال surname، given name، no. هنايا ديك ما عرفتش ماشي هذا le cours تاع اليوم حتى تكمل كامل يعطيك la confirmation، تمبريميها وتدخل لل site هذا ال deuxième. دوكا la deuxième étape الا وهي تكري ال compte في هذا CS fédéral هذا US Doc، هذه US Doc، apply for visa USA. هنايا انت راك جديد، new user هنايا وتبدا تعمر ايميل، الاسم تاعك، ال password، confirmer ال password وتكليكي هنايا. ومن بعد راح يدومونديك le code هذا اللي حطيناه هنا، هاوليك راح يتبعك هذا toujours هذا في باش تكري اسمو ال profil تاعك باش تحكم ال rendez-vous. لازم toujours تكاردي هذا كي تعمرو complet يا اخي. كي تعمر تمبريمي واحد الورقي هكذا كان récépissé ولا باش تديه الارامكس تخلص après 24 heures ولا normalement 48 heures تفاليدا le paiement تاعك وتدخل تحكم le rendez-vous وتبريباري le jour J l'entretien هذاك. في l'entretien تدي غير ال passeport تاعك، capable يسقسوك على كاش dossier ولا compte bancaire ولا تما غير وجد des documents en cas سقساولك وما يكونوا شغل على التير كيما نقولوا تجبدهم وتوريهم. sinon c'est شغل لازم تكون à l'aise في l'entretien. هذا واش كاين في الفيزا تاع امريكان، ما يزيروش بزاف على la réservation d'hôtel، ما يحوسوا يفهموا est-ce que t'es lax، ما l'assurance de voyage، ما والو، ما كاين والو. c'est juste تكون à l'aise في l'entretien. وان شاء الله في ال prochaine vidéo نزيد ندير لكم ان شاء الله les شنو نديتاي لكم bien كيفاش راح تعمر DS 160، كيفاش تحكم le rendez-vous هذا هكذا خاوتي. كاش ما كاين ولا سقسونا ولا ديرنا commentaire ولا بارطاجيو. ايا السلام عليكم.